رجعنا توا لل site web نتاعنا وباش نراو مع بعضنا كيفاش نجمو نزيدو vidéo. Donc نمشيو لل code، dossier cours HTML، زدتو فيديو سميتها vidéo. Donc ال tag المسؤول على زيادة les vidéos اسمه vidéo. ال tag هذايا في وسطو tag واحد اخر اسمه source، عنده deux attributs، الاولاني اسمه src والثاني اسمه taille. src هذا كيما l'image بالضبط، تحط له ال source نتاع الفيديو نتاعك، وال type تحط له ال type اللي هو vidéo/mp4. كي نعملو هكايا ونمشيو لل navigateur نتاعنا نعملو refresh، باش نلاحظو لهنا اللي فيديو تزادت، لكنها ما تخدمش. ما نجمش لهنا لا نقص في الصوت لا نعمل حتى شيء، ظهرت لي on dirait تصويره. هذاك علاش لازمنا نزيدو l'attribut اللي اسمه control. Donc l'attribut هذا كيف نزيدوه ونرجع مرة أخرى لل site نتاعنا نعملو refresh، باش نلاحظو لهنا الفيديو تنجم تقراها. Donc نجم نكبرها، نجم نحطها mute، نجم نخدمها، نجم نقدم فيها، donc نجم نعمل برشا حاجات. كيف كيف لاحظتوا لهنا الفيديو تفيشات بالكبير برشا، donc التفيشة بال par défaut اللي هي بيه هي حاجة ما تساعدناش. كان تتذكروا لهنا التصاور طبقنا عليهم ال width وال height. Donc خلينا نهز هذوما الزوز نحط بزد على الفيديو، نسوفغاردي، نرجع لل browser نتاعي. Hop، donc شوف الفيديو كيفاش صغارت تو. Donc نجم نحطها في ال dimension اللي حاجتي بها انا. تنجمو لهنا تحطو قد ما تحبو، تنجمو تحطو 1000، تنجمو تحطو 800. Donc عندكم ال choix لهنا باش تحطو قد ما تحطو نتوما حسب ال besoin تاعكم. Donc لهنا باش تلاحظوا اللي هي كبرت، هذاك علاش ال width وال height لازمين.